اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وقال الله سبحانه وتعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل وما إخلاصها؟ قال أن تحدثه عن محارم الله. قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآمن إن قيل إن قال وإن أنيق على صخرة استقام، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبابنا الكرام، اختبار المؤمن في الإيمان من العقيدة والتوحيد، من العقيدة والتوحيد إلى أن يستنجي في الحمام بيده. إن الإيمان ما حدد فقط في النهي والإثبات، بل الإيمان منتشر في جميع الفرائض وفي جميع حقوق الله وفي جميع حقوق العباد وفي جميع حوائج البشرية وفي جميع السنن. وما مكانة الإيمان في التوحيد والعقيدة، فهكذا مكانة الإيمان وأهميته في سنن العادات وفي حوائج البشر. من فرق بينهما فهو يرضى بدين ناقص. ولهذا السبب أول ما يرتد المعشر، لأنه هو جعل الإيمان في العقائد أو في أداء الفرد. وحقيقة الاختبار المؤمن في امتثال أوامر الله عز وجل وفي امتثال أمره عليه الصلاة والسلام، ولو يكون هذا الأمر متعلق فقط لحاجة قضاء حاجته في الحمام يتعلق بها أو يتعلق بعقائد، لأن الإيمان منتشر في جميع الأوامر، مثل الروح من شعر رأسه إلى ظهر قدمه. إذا يسحب شعر رأسه هو يشعر الألم، وإذا قطع ظفر رجله يشعر الألم، معناه أنه حي. هذا المثال.
هذا المثال. المؤمن كما يتنفر ويجتنب ويبتعد من عبدة الأوثان، هكذا يتنفر ويبتعد في جميع حوائجه من طريق الأوثان. توجه، لأننا حددنا الإيمان فقط في مفهوم كلمة لا إله إلا الله، وصرنا أحرار وحرية كاملة في المعاملات وفي الأخلاق وفي الأحكام. لو أبين لكم قصة فنعلم حقيقة أن الإيمان منتشر في جميع الأوامر، ليس له درجات وليس له مستوى أعلى وأدنى. مرة الصحابة هم رأوا أن الكفار لما يفرغوا من القتال والحرب يعلقون سلاحهم على الشد، يعني عادة يعلقون السلاح على الشد. فرأوا ذلك وأرادوا أن يعملوا هذا بالضرورة، فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالوا يا رسول الله، هؤلاء الكفار لما يفرغوا من الحرب والقتال هم يعلقون لامدهم وسلاحهم على الشجر، فهل تعلن لنا أن نعمل كما يعملون؟ هذا المثال لأني أنا قلت الإيمان من اللقاء والتوحيد إلى سنن العادات. فسألوا هل تعلن لنا؟ ما قال لا، وما قال هذا ليس طريقتنا، بل ماذا رد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال عليه الصلاة والسلام: لما جاوز موسى عليه السلام مع قومه فأتوا على قوم يعرفون على أصنامهم، لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. لو أحد يتفكر فيها، هم ما طلبوا أن يكون لهم آلهة، نعوذ بالله. هم طلبوا نعلق سلاحنا على الشجر كما هؤلاء يعلقون سلاحهم على الشجر. فقال عليه الصلاة والسلام: هذا طلبكم مثل طلب بني إسرائيل لما رأوا الناس يعرفون على أصنام لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. ما معنى؟
يدرسنا هذا الحديث ماذا يدرسنا؟ نفس الدرس، التوحيد والعقيدة. المؤمن لا يعبد الإسلام. هذا الرد يدرسنا ما معنى الامتثال. ما معنى الامتثال؟ فيا أحبابنا، كما قرأت الآيات في الإيمان، فالإيمان منتشر في جميع الأوامر مثل الروح من الشعر إلى الظهر. ولكن يأتي الأمر للاختبار. يأتي الأمر للاختبار، ويأتي الأمر للاختبار خلاف الأحوال وخلاف المزاج وخلاف العواطف. يأتي الأمر دائما كده. والامتثال أن يرضي أمر الحال، أن يرضي أمر الحال، ويأتي العواطف خلاف أمر الحال، خلاف الأحوال. وبينت المثال الامتثال أوامر الله عز وجل في جميع الأمور وفي جميع الأحوال. هذا هو الاختبار لي. هذا هو الاختبار. كان مرة من الصحابي أو أحد من الناس، هو أخذ لقمته بيده اليسرى، فقال عليه الصلاة والسلام: كل بيمينك. فاعتذر وقال: يا رسول الله، يدي اليمنى لا ترتفع، فلهذا أنا آكل باليسرى. وهذا كان كذب. رد عليه: لأن في عذر الكذب يسكت الآمر، وأسكته بهذا العذر. في الرواية ما منعه من الكذب. فالرسول صلى الله عليه وسلم دعا عليه أنه كان يعلم أن يده اليمنى صحيح وليس فيه عذر وليس فيه مرض، ولكن رد عليه: لا أستطيع. فدعا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ما رفع يده إلى ما رفع يده إلى، لأن يد اليمنى ما تحركت، صارت مشلولة. يعني أمر بسيط، أمر بسيط. فأنا أريد أن نحن نتفكر جميعا في هذه القصص حتى نعلم أن الأمر يأتي أحيانا خلاف مكانة العبد وشخصيته وحيثيته ومقامه ومكانه. الله سبحانه وتعالى أول ابتلى في هذا الاختبار الملائكة، وهم يتعبدون ربهم
بعضهم في القيام، بعضهم في الركوع، بعضهم في السجود، من يوم خلقه إلى الأبد، إلى الأبد. ولكن الله سبحانه وتعالى أمرهم أن يسجدوا، أمرهم أن يسجدوا لآدم، فسجدوا كلهم إلا إبليس، سجدوا كلهم إلا إبليس، أبى واستكبر، مع أنه هو في عبادته وفي علمه وفي عقله على الكمال، ولكن جاء الأمر اختبارا خلاف المعمول، وجاء الأمر خلاف مقامه. أمر جاء خلاف مقامه، أبى واستكبر. لماذا أبى؟ أبى حسدا، أبى حسد، أنا خير منه، هذا جديد وأنا قديم، وهذا أدنى وأنا أعلى. أن أسجدك مستعد، ولكن أسجد آدم بسبب الحسد، لأن دائما الحسد يحرم الخير، حسد يحرم الخير، حسد دائما يحرم عن الخير. الإنسان يظلم نفسه بسبب الحسد، والحسد دائما يحرم عن الخير. حسد دائما يحرم عن الخير. مرة كان مروان بن عبد الملك هو سأل حجاج بن يوسف فقال: ما هي 4 رذائل فيك و4 عيوب والرذائل فيك، ما هي 4؟ سأله وكان عنه أبو بكر بن مروان سأل حجاج بن يوسف قال: ما هي 4 عيوب والرذائل فيك؟ بين وقال: لحوح، لدود، حقود، حسود. بين هذا: لحوح، لدود، حقود، حسود. وبين هذا. ثم لو أحد يقرأ تاريخ حجاج بن يوسف هو يعلم أن حياته كلها بسبب هذه الصفات: لحوح، ولدود، وحسود. هذه 4. وآدم عليه السلام وأخطأ كذلك، ولكن هو خاف ربه واستغفر ورجع. هو أبى واستكبر، هو أبى واستكبر. فأنا قلت يأتي الأمر خلاف المقام: هل يسجدون لآدم كما أمرتم؟ فكلهم سجدوا لإبليس. فأحيانا يأتي الأمر خلاف العواطف.
يأتي الأمر خلاف العواطف. الصحابة رضي الله عنهم أجمعين كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في العمرة الحديبية، ويريدون ويحبون أن يعتمروا ويزوروا بيت الله، ولكن جاء الأمر أن يرجعوا امتثالا لأمر الله، امتثالا لأمر عز وجل، جاء الأمر أن يرجعوا. وأحيانا يأتي الأمر خلاف العواطف. إبراهيم عليه السلام الله سبحانه وتعالى أمره أن يذبح، جاء هذا الأمر خلاف العواطف. عاطفة الأولاد من عواطف فطرية، ولكن أمره يذبح. فقال لابنه انظر ماذا ترى، أنت بنفسك تفكر في هذا الأمر، هل أنت تتبع لأمري أنا أو لأمر الله؟ كأنه يعلم أولاده الإخلاص في هذا الامتثال. فانظر ماذا ترى يا أبت افعل ماذا، يا أبت افعل ماذا. فجاء الأمر خلاف العاطفة وأراد وذبح وامتثل أمره عز وجل. ولكن الشفرة والسكين كانت مأمورة، لأن لو أنت مأمور فهذه الأسباب كلها مأمورة وتابعة. فهنا جاء الأمر خلاف العقل، هنا جاء الأمر خلاف العقل، وهنا جاء الأمر يريدون أن يزور بيت الله، وجاء الأمر أن يرجع. فهذا كان الاختبار. هل كانوا يمتثلون أمره عليه الصلاة والسلام؟ كان عمر رضي الله تعالى عنه هو يقول نحن على الحق هؤلاء الباطل، نحن على الحق وهؤلاء الباطل، ونحن أحق لهذا البيت لأن بيت الله. ولكن عمر رضي الله عنه هو يسأل الناس، كل أحد يرد عليه ويقول يا عمر هذا رسول الله، هذا رسول الله. ما فرحوا من هذا المكان إلا نزل الفتح، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. لأن الامتثال أمر الحال، أمر الحال، وأمر الحال يأتي دائما خلاف، أمر الحال يأتي دائما خلاف. نعمل هذا ولا نعمل هذا، نقبل هذا ولا نقبل هذا. لأن الاختبار في امتثال أمر الله عز وجل بحد الطريق. يأتي الأمر خلاف الأفعال، يأتي الأمر خلاف العواقب، يأتي الأمر خلاف المعمول. فالصحابة كانوا يصلون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الظهر، إذ جاء الأمر، إذ جاء الأمر في أثناء الصلاة فولي وجهك شطر المسجد الحرام. جاء الأمر في أثناء الصلاة، ما أخر هذا الأمر إلى صلاة العصر. الزمان نصلي إلى بيت المقدس، فجاء الأمر فجأة تحويل القبلة من بيت المقدس إلى بيت المقدس. فتحول رسول الله صلى الله عليه وسلم في أثناء الصلاة فورا. لماذا؟
نعوذ بالله سبحانه وتعالى. واحد يقول لو يأتي الأمر بعد صلاة الظهر ونبدأ صلاة العصر إلى بيته، الاختبار هل هم يمتثلوا في أمر الحال أم لا؟ فجاء الأمر في أثناء الصلاة، جاء الأمر في أثناء الصلاة، فمن وجهك شطر المسجد الحرام؟ والذي قال ما بلاهم أن قبل قالوا عليه ما بلاهم. هذا السؤال دائما من السفهاء، من السفهاء. سيقول السفهاء، من السفهاء؟ الكفار واليهود والمنافقين. كفار قالوا لماذا هو توجه إلى قبلتنا؟ هذا كعبنا، هذا يخالف ديننا، فلماذا هو يتوجه إلى قبلتنا؟ يهود قالوا لماذا ترك قبلتنا؟ هذا قبلتنا. المنافقين قالوا لماذا لا يستقيم على ترتيب واحد يغير كل يوم، اليوم هذا اليوم هذا، ما يستقيم على نهج واحد على ترتيب واحد، لماذا يغير؟ جاء الأمر، جاء الأمر في أثناء الصلاة، كان في الرسول كان يتعيد الصلاة فجاء الأمر هناك فتحول الأمر في أثناء الصلاة. فقال سيقول السفهاء من الناس ما بلاهم أن كانوا عليها، فقال هؤلاء السفهاء منافقين يهود، لأن يأتي الأمر فجأة في أثناء الأمر، في أثناء الأمر. هكذا يحدث. أحيانا يأتي الأمر خلاف الظاهر، يأتي الأمر خلاف الظاهر، ويأتي الأمر خلاف الأحوال. الصحابة كانوا في سفر فنفد ما عندهم من الطعام، وعندهم الحمار الأهلي، وكان يأكل الحمار وما حرم إليه، ما حرم إليه الحمار. ولما أصابهم الجوع ونفد ما عندهم من الطعام هم في السفر وما كان عندهم غير هذا الحمار في مكة، ذبحوا الحمار الحلال وطبخوا الطعام، فالطعام واللحم كاد ينضج. الصحابة كانوا في انتظار، الآن نأكل. جاء الأمر فورا أن الله سبحانه وتعالى الآن حرم الحمار، ألقوا ما طبختم وارموا وكسروا الأواني. الصحابة انتسلوا فورا، طرحوا كل الطعام المطبوخ. جاء الأمر، هل هذا يؤخر؟ فليس الامتثال أن نقضي المعمول، بل يأتي الأمر خلاف المعمول، ويأتي الأمر خلاف الأحوال، ويأتي الأمر خلاف العواطف، ويأتي الأمر خلاف المقام. فالصحابي كان يحب أباه وكان برا بوالده، وكان الوحيد من الصحابة الذي كان أشد حبا بأبيه. دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى جيبي رأس أبيك، هو سمع وذهب فورا. قال أين تذهب؟ قال أنا آتي برأس أبي. لا أبدا.
أين ذهب؟ أنت أمرتني لم أسألك ماذا فعله ومع زميله؟ لا، فورا هو ذهب ليقتل أباه ويأتي برأسه، فدعاه فقال له ما بعثنا، نحن بعثنا لصلة الأرحام فلنقصد الأصنام، ما بعثنا لها. فقد الاختبار، هل أنت تحب أباك أكثر منه؟ هل تفكرنا نحن في هذا الزمان هذا الحب في امتثال عاداته، في امتثال سننه عليه الصلاة والسلام؟ يعني الشيخ يوسف رحمه الله كان يقول أول ما يرتد المعشر مع الصيام، مع الزكاة، مع الحج، مع الصلاة، ولكن أول ما يرتد المعشر. فامتداد المعشرة أن المؤمن يستحي بحلية السنة، يستحي المؤمن ببيئة الأغيار، هو يستحي أن يهتم بالسنن. هذا يرتد المعشرة. لما يرتد المعشرة المؤمن هو يستحي في بيئة الأغيار وفي بيئة الفاسدة أن يقتدي بالسنة. وكان مقداد رضي الله عنه لما ذهب الشام، وهناك أهل الشام الوزراء والأغيار والكبار أهل المناصب، كان جلس بينهم ويأكل معهم، إذ سقطت لقمته من يده على الأرض فأخذها وأمات من الأذى، وأراد أن يأكل. لما رفع اللقمة إلى فيه كان جنبه رجل وقال ابني يا شيخ هنا هذا سنة طيب، لكن هنا لا يناسب، لأن هؤلاء يلحقون عليه ويقول هذا كبير يأخذ لقمة من الأرض. هو تكلم في أذنه ولكن هو صاح بين الجميع وقال أترك سنة نبيي لهؤلاء الحمقاء. أترك سنة نبيي لهؤلاء الحمقاء، قال هكذا جهل. أحبابنا، هذا الشيخ إلياس رحمه الله كان فقط مقصده بهذا الجهد أن يكمل قوما أو جماعة الناس يهتدوا بهم ويقتدوا بهم ويرون الدعاة، هؤلاء الدعاة لا يتأثرون بأي بيئة في امتثال أوامر الله وجل وفي سنن لا يتأثرون بأي بيئة. قال يريد أن يكون جماعة، أن يكون جماعة مثل هذا الذي تمتثل أوامر الله عز وجل وتقتدي بسنن عليه الصلاة والسلام، ولا يكونوا في العالم في أي مكان في أي بيئة. كما كان مرة أحد من أهل البيوات جديد، كان جديد أول ما دخل، وهو أخذ الماء بيده اليسرى، فآخر من الوقت أحد وكان جالس في البيان وهو رأى من بعيد أنه يشرب باليسرى، فصاح من هناك كأنه صار أمر عظيم، صاح يا شارب الماء اشرب بيدك لا تشرب بيد الشيطان. صاح من بعيد. ماذا صح؟ قال هو في التبليغ ويشرب باليسرى وخالد، أمر عظيم.
أمر عظيم. الشيخ إلياس كان في أيام ذاك الأيام كان مريض، وجاء الطبيب ليلا فرأى النبض وقال الحمد لله اليوم. أنت ماذا استعملت من الأدوية اليوم حتى أعين هذا الدواء؟ لأن هذا الدواء موافق لك. قال لا، أي لا أي دواء ولا أي علاج. اليوم أنا شفيت وتقضيت، لأن واحد من رأسي يقول للآخر لا تشرب من الإنسان. أنا تقضيت بهذا لأني أنا رأيت أنا نجحت في هذا التحقيق، نجحت في مقصدي اليوم. تيقنت أن هذه الجماعة ستكون سببا لهداية الناس، ويكون عمليا تعرض عن الأمة الدين الكامل. يا أحباب، ليس هكذا فقط. الإيمان الإيمان الإيمان، ما هو الإيمان؟ امتثال أوامر الله عز وجل في جميع الأحوال، في جميع البلدان، في جميع البيئات الفاسدة والصالحة. امتثال. فلهذا الله سبحانه وتعالى هكذا كان اختبار الصحابة، كما كان اختبار الأنبياء واختبار الملائكة، هكذا كان اختبار الصحابة في امتثال أمر الله، في امتثال أمره صلى الله عليه وسلم. ولكن سبحان الله نظامه عز وجل إذا يمنع من شيء يجعل له تيسير والأسباب، إذا يأمر بشيء يجعل فيه الموانع والمشاكل. يأمر بشيء ويجعل فيه المشاكل، وينهى عن شيء ويجعل فيه التيسير. لماذا؟ اختبارا للمؤمن، هو ماذا يجتهد وماذا يعمل لامتثال امرنا مع هذه المشاكل. امر الله عز وجل منع اصحاب السبت لن يصيدوا يوم السبت. الله جعل جميع السمك فوق البحر، والعلماء قالوا ان الماء تحت والسمك فوق الماء، حتى لا يرى الماء، لا يرى الماء، الماء تحت والسمك فوق الماء. هل يصير؟ هل يصير؟ يا حضري، لما نمشي على طريق المستقيم تأتي المشاكل. لما يأتي المشاكل نأخذ الحيلة، نأخذ الحيلة، لأن لا يكون مشاكل على الخط السريع فيجعلوا التحويلة، خرج من هنا ثم تأتوا على خط السريع. فهذه الحيل والتحويلات جعلناها في الدين كما كانوا يفعلون المنافقين. لما يأتي الأمر لو كان عرضا قريبا لنصب القائد تبعوك. ثم قال الله عز وجل: ومن الناس من يعبد الله على حرف، ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، فإن أصابه دنيا انقلب على وجهه خسر
الدنيا والآخرة. من الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، فإن أصابه فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة. لأنهم كانوا يمشون عن الحرف، عن الحدود. إن أصابه خير، قالت العلماء، إذا يأتوا مع المسلمين، إذا يكونوا مع المسلمين، والله يرزقهم الولد فيقول الإسلام فيه خير. فإذا ولدت البنت يقول ما رأيت الخير في الإسلام. فقط بهذا الأمر يغير طريقهم ويبدل دينهم، فقط بهذا الأمر الذي ليس لهم الاختيار فيه. الله سبحانه وتعالى يرزقهم البنات والأولاد فقط بهذا الأمر. إذا ولدت البنت يقول الإسلام ما رأينا فيه خير، وينقلب للكفر. ليحفظنا للنساء أن نستقيم على صراط مستقيم. وما صراط المستقيم؟ إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. السبل هذه الحيل والتحويلات، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. ما هو الصراط المستقيم؟ وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. والعبادة ليس فقط الصلاة والصيام والحج والزكاة. العبادة من العقائد، من الصلاة إلى اتباع السنن في جميع الحديث. يقول عن قضايا ذلك، يقول عن قضايا الصلاة والصيام والحج والزكاة والذكر والتلاوة والتجارة والدعوة إلى الله وحقوق الجيران واتباع السنة في جميع الحديث. إذا هذه 10 كلها في حياة المؤمن عمليا فهو يعبد ربه على سبيل الصلاة. ويعبد ربه على سبيل الصلاة. هذه 4 إمام الغزالي يبين هذه 10 لو يمتثل في جميع هذه الشعب انتهى بالله عز وجل فدينه كامل مثل صلاته. وإذا نقص منه شيء كأنه ترك شيء من الصلاة، فهكذا كما تنقص صلاته ينقص الدين. فلهذا المقصود بهذا إحياء جميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، إحياؤها عمليا، إحياؤها عمليا، إحياء جميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم إحياؤها عمليا. نعرض الدين الأمة عمليا. نعرض الدين على الأمة عمليا، لأن الدين لو عرض للأمة كتابة فهذا كسرة الأقلام علامة رفع العلم، وكسرة الأقلام من أشراط الساعة. في الحديث قال عليه السلام 5 خاصة من أشراط الساعة، منها الأقلام. كل أحد يكتب، كل واحد يكتب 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 يكتب، ويرى أن هذه الكتابة هذا الدين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن كسرة الأقلام وكسرة الكتابة هذا من أشراط الساعة. كل واحد كان يكتب.
ويعرض دينه كتابته. وعلي رضي الله تعالى عنه لما ذهب إلى العراق، وعلى العراق سألوه وقالوا يا علي أخبرنا بوضوئه صلى الله عليه وسلم. فقال ادفعوني المكان المرتفع وأعطوني الإبريق، وتوضأ أمام جميع أهل العراق كبارهم وصغارهم، وتوضأ. وبعد الوضوء قال هكذا كان وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمليا عرض الدين عمليا. فكل من يسأل كيف كان وضوء الرسول قال أعطني الإبريق، أعطني بالقلب وأنا أتوضأ، أنا أتوضأ. ومرة كان حسنين رضي الله عنه هما رأى رجل الشيب عمره فوق 90 وتوضأ على الانفراد وأخطأ في الوضوء، ثم صلى صلاة أقبح ما تصلى، فقال هذا أكبر منا سنا وكان صلاته هكذا. لو نقول لو أنت خاطئ في الصلاة هذا خلاف الأدب لأنه أكبر منا سنا. كيف نحن نصحح صلاته وكيف نعلمه الصلاة القائمة والصلاة السليمة؟ كيف نعلمه؟ تشاور بينهما وقال نحن نذهب إلى هذا الشيء ونقول له أنت رأيت محمد صلى الله عليه وسلم وأنت رأيت زمنه عليه السلام، نحن صغار وأنت كبير ونحن شاب، وأنت رأيت الخلفاء الراشدين، رأيت صلاتهم ورأيت وضوءهم، أنا وهذا أخي شباب صغار نحن نتوضأ ونصلي، إذا ترى في صلاتنا في وضوئنا خطأ فعنه. فتوضأ وصلى. وكان الشيخ يراه، كان الشيخ يراه ما يتذكر خطأه في الوضوء والصلاة. يعني بهذا الطريق هما علماه الصلاة الصحيح والوضوء الصحيح. هكذا علم، يعني عمليا. أنا أقول عمليا، فيا أحبابنا الكرام، هذا أكبر مسؤولية الدعاة أن يعرضوا الدين عمليا، الدين عمليا، لأن المقصود بالامتثال الامتثال لما يأتي الأمر خلاف العمل، يأتي الأمر خلاف العمل. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أصحابه في أحد، لأن لما سأل غزوة أحد واستشار أصحابه هل نخرج إلى الميدان أو نقابل علي بداخل المدينة؟ فبعضهم أشاروا أن نخرج الخارج، وبعضهم قال لأن الآراء تأتي مختلفة. فسمع منهم وسمع منهم ففصل أنه يخرج إلى الميدان. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الميدان. عبد الله بن أبي بن سلول رئيس المنافقين هو أنكر وقال نحن رأينا أن نقابل عدو من مدينة من داخل، لا ندخل الخارج. بعدما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم
هو أعلن من يكون معي، هو شكل الناس من يكون معي يبقى في المدينة ولا يصاحبه. شكله ف300 بقوا معه، وبقية الصحابة تقريبا 700 خرجوا معه، و300 بقوا معه لأنهم كانوا في التذبذب. أين تذهب؟ هذا المثال لأمر الحال. أمر الحال إذا فصل صلى الله عليه وسلم في شيء فعليكم الامتثال. فصل صلى الله عليه وسلم أنه سيخرج. لما خرج إلى اللوحة العملية فبقي على 300 في المدينة وقال: إما تقبلوا رأينا وإما لا نستطيع، بالشرط أن تقبلوا رأينا، تعملوا كما نريد. إذا أنتم تقبلون ما نريد فنساعدكم، وإلا فبقوا 300 في المدينة و700 نزلوا بالمدينة. سبحان الله. يعني مع هذا الله سبحانه وتعالى جاء بالفتح ونصره، مع أن 300 نقصوا من هذا العدد، والمشركين كانوا 3000 وهزموا مع كثرتهم، هزموا مع كثرتهم المشركين. ولكن أمر الحال، امتثال أمر الحال، فامتثلوا. كان صلى الله عليه وسلم لما جعل عسكره ورتبه في الميدان ف50 منهم عينهم على جبل حماه، فقال: لا تبرحوا من هذا المكان، لا تبرحوا من هذا المكان، لا تنزلوا إذا يكون الفتح والناس يأخذون الغنائم، لا تنزلوا، مع أن الغنيمة لا فضيلة، لا تنزلوا من هذا المكان الغنائم ولا يكون الهزيمة، وأجسادنا في الميدان، والطيور تنزل من السماء وتأكل من لحومنا، لا تطيروهم ولا تنزلوا هذا المكان في حالتين. الله سبحانه وتعالى اختبرهم، هم رأوا أن المشرك هو ترك الميدان وصار بفتح المسلمين، وكان الغنائم مطروحة منتشرة في الميدان، فنزلوا وخالفوا أمر أميرهم، فقالوا: يا عبد الله بن جبير كان أمير، قال: يا أمير لازم لنا أن ننزل. قال: أمر صلى الله عليه وسلم أن لا نتحرك من هذا المكان. فقال: هؤلاء يأكلون الغنائم، فهؤلاء نزلوا. لما نزلوا دخل المشركين من هذا الشعب وقتلوا ما بقي منهم 10، ثم صار الميدان بعدما فتحوا هزموا، بعدما فتحوا، لأن أمر الحال ليس للنزول، أمر الحال أن يبقوا على في مكانهم، ولكن نزل واخطروا فيها، ولهذا السبب كانت الميدان في أيدي المؤمنين، ثم صار بعد قليل من الميدان في أيدي المشركين. الصحابة قتلوا الصحابة قتلوا الصحابة، ما بقي الامتياز بين الأغيار وبين المؤمنين، من أنت ومن أنا،
حتى يعني السحابي هو قتل السحابي. أبو حذيفة رضي الله عنه، يمان رضي الله عنه السحابي قتلوه، وعلى حذيفة رضي يقول هذا والدي، هذا ممكن، لا تقتلوه. ولكن كان حذيفة رضي الله عنه دائما يدعو لقاتل أبيه، يا الله وقتله خطأ فأنت تعفو عنه. الله كان دائما يدعو لقاتل أبيه ويقول يا الله أنت تعفو عنه لأنه أخطأ في قتل أبيه ورأى أنه مشرك فيحفظنا. يعني خلاصة الكلام الامتثال من في جميع الأحوال. فكما هذه الأمة مأمورة بالعبادات وبالسنن، الأوامر عز وجل منتشرة في جميع شعب الحياة. هكذا هذه الأمة مأمورة بالدعوة إليه. وهذا كذلك يأتي الأمر بالدعوة إلى الله خلاف الأحوال وخلاف الموسم. هكذا يأتي الأمر كذلك بالدعوة إلى الله خلاف الأحوال وخلاف الموسم. كان أمروا أن يخرجوا في سبيل الله، كعب بن مالك رضي الله عنه حين طابت الثمار هذا ما كان ليس، ولكن جاء الأمر الخروج يعني الأحوال امتثلوا أمر الله عز وجل، مع أن ليس هذا هو الخروج. الناس يرون هذا الأمر ليس كالصلاة وهذا الأمر ليس كالفرائض، ولكن حقيقة الأمة مأمورة بالدعوة إلى الله مثل العبادة والصلاة. الأمة مأمورة بالدعوة إلى الله مثل الصلاة، مثل الصيام. إن لم تفعل فما بلغت رسالته، إن لم دعوت الله إلى الله عز وجل بنفسك أنت. ولهذا الأمة بجموعها مأمورة للدعوة إلى الله مثل العبادة، مثل الصلاة. لا يمكن أن يفرق الصلاة وهذا العمل طيب. لو أحد يعمل هذا يا أحبابنا، أمة بجموعها يعني نسيت هذه المسؤولية الدعوة إلى الله، ويرون هذا ليس بتركها الوعيد وليس بتركها العذاب بترك الصلاة، العذاب بترك دعوة إلى الله. كان الشيخ رحمه الله كان يقول إذا أخر هذا الأمر وأخر الدعوة فهذا تأخير الدعوة وتأخير الخروج في هذا السبيل هذا موجب العذاب. هذه الأمة مأمورة بالنفل في سبيل الله، انفروا خفافا واستقالا، إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما.
العذاب بعدم النصر كما تسمعون. كان كعب بن مالك وصاحبه أخر الخروج ليس له عذر، أخر الخروج ليس له عذر. ما رأينا في السيرة التقاطع والغضب على هؤلاء. الله أكبر. 50 ليلة ما كانت تسمع مع هؤلاء. ضاقت عليكم دعوتكم مع هؤلاء وضاقت علينا أنفسهم وظننا أن نعمة الله ما تفعل ما جريت. هل تركوا الصلاة؟ هل منعوا الزكاة؟ هل تركوا الصيام؟ أعوذ بالله. هل هم عملوا عمل عادي؟ الرجل الذي هو زنا ورجم صحيح قال أنه الله سبحانه وتعالى ستر على عينه، ولكنه بنفسه جاء وأخبر بهذا. الآن رجم كرجل الكلب هكذا. فقال أنا أرى هذا الثاني الغمس إلى هذا الجنة وأنتم ستسألون في يوم القيامة في هذا الموسم. تفكر في هذا الأمر. هذه الأمة مأمورة بدعوة إلى الله، فإذا تركت الأمة الدعوة إلى الله حلول البركات ومن استجابة الدعاء. ثم هذا الأخر. ولكن الأمة تبقى في الدنيا بذلك الدعوة إلى الله، تبقى هذه الأمة مغلوب تحت سيدة الباقين. إن الله سبحانه وتعالى هو اشترط في القرآن إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. حقيقة الأمة لا تعلم أن تلك الدعوة هذا من الكبائر. تلك الدعوة من الكبائر وما تعلم، فيرون أن الخروج والأمر الخروج والسفر فقط الانتقال من الإسلام هذا أكبر خطر. هذا أكبر خطر. هذا أكبر خطر. الأمر للخروج، الأمر للنفر ليس فقط القتال. القتال الحاجز الوقتي، الحاجز المؤقت، كما يأتي الحجر أمام السيارة وأنت تنزل السيارة وترفع الحجر وتقدم السيارة. هكذا سيارة الدين تسرع وتمشي على ذلك. إزالة المانع فقط. المانع إزالة القتال، إزالة المانع بس. قال إزالة المانع عروض العالم وقال إزالة العالم بس. وإذا تشاهد تحت السيف فورا هذا السيف ينام عليه. لا من غير الله لما قتله وسامة لما قتله. قال عليه السلام ماذا تقول بلا إله إلا الله؟ من لك بلا إله إلا الله يوم القيامة؟ من لك بلا إله إلا الله؟ إن كان لا يكرر كلامه والصحابي يتمنى عليه أجرهم دخلوا الإسلام. الناس يرون أن هذا العمل طيب، يعني من أعمال الخير. لو عاد يعمل هذا طيب، فإذا لم يعمل لا عليه.
إلا تنجوا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. آية أخرى إلا تنصروه معناه أن نصر دينكم أن دينكم. فقلت هؤلاء الثلاثة نأخذ بدلا بعد حتى تجعل مع هؤلاء لا يوجد جميع المواقف، ولكن غلب عليهم 50 ليلة. في أثناء هذه الأيام غسان الملك وسمع أن سعيه وجهه وكتب له رسالة وطلبه عنده هؤلاء فتأتي نواسيها فجعل رسالة الملك أمام يده حتى يخبره أنه سجل وحرف ما كتب له من الرسالة لئلا يقرأ ما كتبه ولإهانتها سجل العقل. يقول الشيخ رحمه الله هذه 50 ليلة وقال هذا الأمر لماذا؟ حتى تعلم الأمة بجموعها أن التأخير بالخروج إلى الله هذا سبب فضله عليه السلام عليكم. فيحفظنا الأمة بنفسها معقول من دعوته، لأن هذه الأمة مثل الرعب، والرعب هذا جعله الله في شيء أولا اتباع السنة في جميع حواليه، والثاني الدعوة. الرعب الذي نصر به رسول الله صلى الله عليه وسلم الله جعله في شيئين لا يمكن في اتباع السنة، في اتباع السنة كان عمر رضي الله عنه لما دخل الشام وكان لابس القميص وعليه 12 ركعة 12. فقال الرب قال لو تغير هؤلاء يهاب منظرك في عيونهم يتأثرون بك، وأنت لابس القميص وفيه 12 ركعة. فأراد أن يغير، لما أراد أن يغير هو راى نفسه تغير. وماذا قال؟ لنجر العزة بما في غير ما عرف الله أبدا الله، يعني فقد لو غير القميص القديم المرفع وألبس الجديد الله أبدا هذا لأننا رأيت عزة الجديد. إذا هو يرى العزة بالجديد من القميص ويقول أبدا الله الذي لا العزة في لباس الأبيات هذا أفضل عنه العزة. فقد هو يغير من القديم إلى وكذا هو السنة جديد من السنة والمرقع والمرقع السنة. فقلت الرب الله أعلم ما في شيء الرب يسمع السنة
الدعوة. فرد كعب بن مالك قال لا، نحن فيما بيننا ننادي يوم خارج، لكن نترك مركز المدينة نادي. وكذلك المقدار رضي الله عنه لما كان مع جماعة اليهود هذا كان صحيح أن تكون السنة فعاد عليه الإسماعيلية هذا كان لأن حفظنا القوة الرسولية بأن ندعو الناس لأنفسهم، فلهذا استعمال هذه الآيات وهذه الفاعل مسؤولية الدعوة لم تؤدى إلا أن نستهدف أنفسنا بها. نستخدم أجسامنا للعبادة، وهكذا نستخدم أجسامنا للدعوة. الدعوة المسؤولية لا تؤدى إلا باستعمال الله سبحانه وتعالى. كيف يسوي هذا؟ قال شجاع الجماعة رضي الله عنه أرسلنا وكتب له معه إلى كسرى، فكسرى مزقا فرجع أصحابه وأخبر الرسول أنه مزقا وما أرسل بكتابه بل أرسل الجماعة من عدة الصحابة الذين ذهبوا إلى فأمر الكسرى وأرسل اثنين من العسكر وقال أن يأتي بهذا الرجل الذي كتب الرسالة، فسافر إلى الطائف وأخبر كفار الطائف المدينة أن نأخذه عليه الصلاة والسلام وسلامه. فقال عليه الصلاة والسلام قال أسألنا كسرى أن نأخذه، فأكرمهما رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لأصحابه يدعون إليه سبعا يعودون عليه سبعا لما عرض على رسول الله قال كسرى أمرنا أن نأخذه، قال الليل قال الليل الله سبحانه وتعالى الله سبحانه قال أتدري ما تقول الليل ثم سار من كسرى إلى المدينة اليوم الآن تقول الليل هو وما أرسل فارس إلى يمن وأهل اليمن أخذ الخبر كسرى أن تلك الليلة قتل كسرى وشيبان وقتل معه لأن نصر الله موقوف على دعوته. إن تنصر الله نصر موقوف بدعوته. والذي هو نفسي متدين ويعمل جميع أعمال الدين هو عامل دينه ليس ناصر دينه. نصر الدين وقد
رفض دعوته، بل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الخير هم يرون نحن في الدين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الخير هم ينصرون المسلمين، ولكن ينصر الإسلام بدعوته. هذا مصدر إنفاق الأموال ينصر المسلمين، وبذل الجهد لنصل الناس إلى الخير، هذا مصدر الإسلام. كثير من الناس يعملون عمل الخير ويرون نعم لدينا معين ولعل مصدر الإسلام كهذا. الصحابي رضي الله عنه كان يقول: كنت جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رجل وسأل: يا رسول الله، أنا كنت لألقى في المدينة وأنا أنفق في سبيل الخير 6000 دينار، هل يكون البديل الخروج؟ وأنفق على اليتامى والمساكين على سبيل الخير، هل يكون البديل الخروج؟ قال عليه الصلاة والسلام: الذي هو خارج في سبيل الله وهو نائم هو أفضل منك. لو أحد يملك على ما في الأرض، لو أحد يملك على ما في الأرض، لو أحد يملك على ما في الأرض وينفق كلها في سبيل الخير لا يكون الله الذي خارج في سبيل الله فقط نصف اليوم من السماء إلى الأرض. قال عليه السلام: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما أدركت فضله. والناس يرون أن الإنكار والتهديد والتشديد والوعيد هذا كلام الاستخدام في ذات الزمان. الآن الإمام إذا لم يكن بدعوة إلى الله معلش الله سبحانه وتعالى أمر يحيى عليه السلام أن يجمع بني إسرائيل في بيت المقدس ويبلغهم 5: لا يشرك بالله شيء، ويقيم الصلاة، ويؤتي الزكاة، ويصوم رمضان، ويذكر الله. هذه 5. ويبلغهم. أمر يحيى عليه السلام، فقال عيسى عليه السلام أن كاد أن يتأخر في هذا الأمر، كاد أن يوافق هذا الأمر، فذكره وقال: يا يحيى ما أمرك أن تجمع بني إسرائيل بالمقدس. فقال: تجمع في البلدان وتجمع في البيت وتجمع في الأرض، بل أمر أن يجمعوا بني إسرائيل في المسجد. فخاف ليتعاقد هذا الأمر، وكان يحيى السلام مشغول في أمر الدين، فقال عيسى عليه السلام: يا يحيى لا تكذب، فأنا أبدله. هذا الرجل رواه الترمذي عن الرواية، وقال: إذا أنت ما تذهب فأنا أذهب أبدلهم هذا. أنا أبلغ مكانك. قال: يا عيسى لا أبلغهم، إذا أنا ما بلغت الله يقصد بي الأرض ويعذبني خصفا عذاب الخصف. الله يقصد بي الأرض، الله يقصد بي الأرض ويعذبني.
الآية أمر الحال فمنها العمل الدعوي. إذا استنفرتم فانفروا وقيل في القرآن يعني هذا واحد يقول هذا من القرآن كم من الآيات من الروايات. قال عز وجل وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. يقول هذا الإنفاق على اليتامى والمساكين والأرامل والفقراء وابن السبيل. فهؤلاء الأنصار ما قالوا ألا نزكي ولا نتصدق ولا ننفق على اليتامى ولا ننفق على الفقراء. ما شان الدنيا هذا مثلا قال الإنسان نحن الآية الآن لما هاجر إلينا كنا معه في المواطن وكنا معه الآن في الخروج فقد التفتنا إلى أزواجنا وإلى ضيعاتنا وإلى بيوتنا وإلى مشاغلنا. الآن الحمد لله كسر المسلمين والحمد لله الإسلام تطور. الحمد لله شر الإسلام والحمد لله كسر المسلمين. فلو نبقى في المدينة مع الشيخ رحمه الله مع أعمال المقام نبقى في المدينة ولا مدة معينة ونفكر لا. لأن ثم قال الإنسان وقد على هذا وزارها ما قال نحن لا بد أن هذا ليس بالحال. يدعو بهذا اليوم لا تلعب بالجوالات أعمارنا يشتعوا وابنصيبوا لا تلعب بالجوال. فقال لا ننصح منه وما هؤلاء يشاوروا في هذا الأمر ومن أجل وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا. فقال يا نساء قال يا رسول الله أين نفعل أنا سنبين الآن وأنظر إلى ضيعاتنا إلى مشاغل الدنيا. قال من العدل وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بالتهلكة. قال الشيخ يوسف رحمه الله أن ترك الدعوة هذه من أكثر الجرائم. إذا تركت الأمة الدعوة إلى الله فهذا الوعيد في القرآن وغيره. فيحفظنا الأمة معقول بدعوتها فإذا يرى أن هذه العادات والوسائل هذا نؤدي ما علينا فأنا أسأل الأمة كلها تراكب السفينة. إذا عجبت في هذا السفينة في الحديث ما قال عليه السلام أحد يعلم في السفينة أن لا يفرق أحد لأن نهي الناس عن المنكر لا عجب. أو هو يكتب على الأوراق الإعلان ويجعل الأوراق على الإنسان أن لا يفرق أحد في السفينة فيقول عليه ما عليه. ما قال هذا لا ما قال
يغلط كلهم. ما قال لا يكفي الإعلان الذي يريد هو يكفي. لا نجاة بالإعلان ولا نجاة بالكتابة، بل النجاة الذي يأتي ويأخذ بيده ويمنعه عن أن يغلط في السفينة وينجو جميعا. ما تحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذه يعني الأذى وهذه المشاكل لم تأتي إلا بتأخير عربية الإسلام، إلا بطريق العربية. فإذا كنا نأتي بطريق لإيصال الدين إلى الناس فهذا يكون خلاف السنة، لأن جميع الآباء في طريقة دعوته عليه الصلاة والسلام كما أمر صلوا كما يعرفهم المرسلين. وهكذا الصحابة لما استأذن النبي عليه الناس للصلاة وأرادوا يستخدموا القبر من الكوف فنوقد النار ليجمع الناس في الصلاة، فرد على الصلاة وأنكرها وردها. الله سبحانه وتعالى أعطاهم الأذان بترك هذه الآلات. لا يصح في هذه الآلات، هذه الآلات مفيدة ليس فيه طبعا على فكرة منكر، لكن الناس يستخدمون آلات المنكر لإرسال الدعوة إرسال الدين للناس. لكن حقيقة هو يتعب نفسه ويستخدم نفسه. الدعوة مثل الصلاة، إذا الصلاة لم تؤدى إلا باستعمال جسمك والله العظيم الدعوة إلى الله لا تؤدى مسؤوليتها إلا باستعمال ما عندك البديل لأداء الصلاة وكيف عندك البديل لأداء هذه الأمانة الدعوة؟ أمانة الدين لا تؤدى كما الصلاة لا تؤدى إلا باستعمال الجسم. إن لم تفعل فما بلغت رسالة، إن لم تفعل فما بلغت رسالة، أنت تؤدي بنفسك. ولهذا يحرمنا هذه الحلقة وهذه الجولات لإخراج الناس من بيئة الفاسدة إلى بيئة السلام. خروج والإخراج، والله العظيم الخروج والنفر هذا فقط قوام العمل، قوام العمل. الإخراج قوام العمل، النفر قوام العمل. سيأتي الزمان الناس يقولون لأن دائما النفر. لو أنت تجد هذه الآية والدين بدون النفر سيقولون الناس أنه ذكروا ما كان من آلات الوسائل. الأمة معمولة بالنفر، فلهذا قوام الدعوة النفر. هذا سؤال قوام الدعوة النفر. الرجل الذي هو قتل 99 فسأل الراهب هل لي من توبة؟ قال لا فقتله. قال لا فقتله. ثم ذهب إلى عالم فسأله هل لي من توبة؟ قال نعم، أن تترك قريتك وتذهب إلى قريتك. أمره أن يخرج من قريته، أمره أن يخرج من قريته، لأن يعني التوبة لم تتكامل
إلا أن يخرج من بيئة المنكر أو من مكان الذي فعل في المنكر يخرج من المنكر. يعلم الامتثال والردة في الأمة كالسيل يشبه المؤمن الكافر والإنسي مؤمن الإنسي مؤمن الكافر. الآن هذا الحكم، الآن هذا الحكم. الردة كالسيل يدخل في البيوت من جميع المرافق ومن جميع الطرق ومن جميع السبيل. فعلينا إخراج الناس من بيئتهم لا بالجسد، لأن والله العظيم خير هذه الأمة موقوفة على الدعوة إلى الله، بدون دعوة لا نكون خيرا. الآن يقول المسلم أنا خير الأمة لأني أنا في أمتي عليه الصلاة والسلام. لا أبدا، لا يكون فرد هذه الأمة أفضل الأمة والله العظيم إلا بدعوته. المؤمن لو ترك دعوة إلى الله لا يكون غيره أبدا. كيف يكون؟ كان عمر رضي الله عنه يقول مع أنه له هذه الأمة وبشرت الجنة. كان مع بصحبتي ويقول لو أنا أعمل جميع الأعمال مع صحبتي عليه الصلاة والسلام، أعمل جميع الأعمال ولم أدع الناس إلى الله لم أكن خيرا. وكيف؟ يقول المؤمن أنا أعمل أعمال الخير وأكون من أفضل الأمة. كيف يكون هذا؟ كان عمر في صحبتي عليه الصلاة والسلام يقول بدون الدعوة إلى الله لم نكن خيرا. لهذا الدعوة إلى الله ليس من فرض الكفاية، بل على كل مؤمن فرض عين. ليس فرض الكفاية، ليس فرض الله يجازيه كل خير. الشيخ مفتي تقي عثماني من تظل له حياته لنا نعمة وبقاؤه لنا هو مقتدانا في هذا الزمان. هو كان يقول والله لما سمعت كلامه إن شرع قلبي أكثر مما كان لهذا العقيدة. كان يقول الدعوة الانفرادية فرض على كل مؤمن. الدعوة الانفرادية فرض على كل مؤمن، لأنه قال من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. من رأى منكم منكرا، الناس يقولون الذي لا ينزل عن الله بنفسه لا يعمل الناس. أول هو يعمل ثم يعمل. لا، ليس هذا. لأن الدعوة إلى الله كذلك الأمر بالصلاة. الذي لم يصلي ولم يحافظ الناس بالصلاة عليه اسمين وعليه كلمتين. يترك الصلاة ويترك الدعوة. الناس يقولون لمن هو ما لا تفعلون. ليس معنى الذي لم يتصل لم يعمل الناس، والذي لم يعمل الناس. بل لو أحد يحدد الآخر ويقول في الجواب أنت تقبل نفسك. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان يقول أكبر الكبائر عند الله. آمين. أكبر الكبائر عند الله يقول المدعو في جواب الداعي فكر نفسك. أكبر الكبائر عند الله. لو أحد يقول لصاحبه يصلي فيقول فكر نفسك.
يقول ابن مسعود رضي الله عنه لو أحد هكذا يقطع على الداعي وينكر على العالم أن يقول أنه في نفسك قال ابن مسعود أنا أقول لك في تفسير هذه الآية إذا قيل له اتق الله وتعتذر باسم فحسبه جهنم ولا يحسن المسلمين وإذا قيل له اتق الله أخذت العزة بالاسم فحسبه جهنم ولا يحسن المهاد. في هذه الآية يقول ابن مسعود إذا قيل رجل وهي إذا عبد أمر المعروف وهو يقول بالجواب قتل نفسك فهذا عند الله أكبر منه. نحن مأمورين بها. إذا لم ننزل في هذا الميدان ولم نجعل وسط حياتنا هذا الكون وتشاهدنا بعيوننا كيف تتغير الأحوال وكيف تتغير البيئة، لأن الجهد مستمر ليلا نهارا صباحا مساء جهد مستمر. لو يأتي السيل فالناس كيف يعني يغوصون في الماء وكيف يدخلون من الداخل وكيف يخرج الناس النساء والرجال والأطفال والأنبياء. وهكذا السيل المدة وهكذا الفتن. فكان معاصر في أيام الفتن فقط أمور أن نلزم الجماعة ونكون مع العموم ونلزم المساجد. التزام المساجد التزام العموم التزام الجماعة. هذا العلاج هذا حفاظ من الفتن. لا يعرف من الفتن إلا بهذا الشيء. يلزم الجماعة يكون مع العموم ويلزم الناس. فالأمة مأمورة بدعوة وقلت الدعوة الانفرادية على كل مسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. فكما قلت في البداية أن علامة الإيمان من العقائد إلى اتباع السنة، هكذا علامة وجود الإيمان في مؤمن إذا يدعو الناس إلى الله ففيه الإيمان، فإذا لم يدعو الناس إلى الله فلو يقال ليس فيه الإيمان. هذا الكلام جدا. كما علامة الإيمان في امتثال الله عز وجل بأداء الفرائض باقتداء السنن، هكذا علامة وجود الإيمان الدعوة إلى الله. علامة وجود الإيمان في المؤمن الدعوة إلى الله، لأن من الحديث الإيمان على ثلاثة تدرس. الأولى أن يغير المنكر بيده، هذا مستوى أعلى. وأن يغير المنكر بلسانه، هذا الإمام الوسط. وأن يغير المنكر بقلبه، يغير المنكر بقلبه يعني هو يغتم ويضطرب، ما يستطيع يتكلم، ما يستطيع ان يغير من يده. فلهذا قال علي رضي الله عنه الجهاد ثلاث اقسام: جهاد باليد، جهاد باللسان، جهاد بالقلب. جهاد بالقلب ان يغضب ويدعو ويغير هذا المنكر بالدعاء.
فإذا ما يعمل هذا يا سبحان الله لا قدر، إذا ما يعمل هذا ليس في قلبه بعد ذلك الله. أنا أتفكر في نفسي، أنا أبحث الإيمان مصدره في قلبي. نعم هذه الحالة الركنية يوجد تحت اللسان أو في اليد ويرى فيه الحركة. كم عندك هذا؟ كل أحد هو يرى حياته يوميا كم يدعو الناس إلى الخير وكم ينهى عن المنكر، وبهذا هو يرى في هذه الحالة في هذه الدعوة أمرين 70 ل 97. هذا فقط يعني يتقيد بهذه الحدود، فقط للتقييد، الحدود للتقييد والتقييد لأن نتعود بس نتعود بالدعوة بهذا التقييد حتى يكون يتغير مزاجه. العلماء قالوا الذي لم يرضى بالمنكر هو ضاع العقل، هو ضاع مذاق الإيمان. من لم يرضى بالمنكر ما بقي في مذاق، ما بقي مذاق الإيمان في قلبه من لم يرضى بالمنكر. إذا عجب بالمنكر يعني هذا الجهد اليومي وهذا الجهد الخروج وهذا كلها هذا النظام يعني روح هذا الجسم كلها المعروف التعليم والتدريس والمدارس والمساجد والجولات واللقاءات والزيارات والحلقات التعليم في البيوت، يعني جميع هذا النظام وهذا العمل فقط المعروف لنا. هذا هو يعقلنا. المقصود بهذا وهذا كل على كل مؤمن من رأى من كل يقول الشيخ كان يقول ودعوة ذاتية، ولكن الفرض الكفاية البيان والتدريس والتعليم هذا مسؤولية العلماء، ولكن مسؤولية عامة الناس مع العلماء، مسؤولية عامة الناس مع العلماء. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتعاون، وهذا لا يشترط لا بالعلم ولا بالعمل، لا يشترط بالعلم ولا بالعمل. الذي لم يعلم هو يدعو الناس، الذي لم يعلم هو يدعو الناس، الذي لم يعلم هو يدعو الناس، والذي لم يعلم هو يدعو. ومعقول قالوا الذي ترك الصلاة ولا يدعو الناس إلى الصلاة لأنه لا يصلي فعليه جريمتين، جريمة ترك الصلاة وجريمة عدم الدعوة. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم والثاني لا يحض على طاعة الرسول. ذلك الذي يدعو اليتيم والثاني لا يحض على طعام المسكين، لا يقال كما أنت تدعو اليتيم وتحض الناس على طعام المسكين، لماذا تحض وأنت ما علم؟ مسؤولية أن نمسك ما نتوجه وأن في الناس. فميزة هذه الأمة مسؤوليتها وخيرها الدعوة. ما سمعنا الأحوال أحوال مصيبة جدا جدا جدا، وهذا لأن بسبب ما نزلنا في هذا الميدان كما نزل الصحابة
وما أدينا حق هذا الجوز كما كان، لأن الناس يرون أن هذا الجوز هو يتعلم الدين. تعلم الدين، تعلم الدين، تعلم الدين، تعلم الدين. لا، هذا المفروض ليس لتعليم الدين بل لإقامة الدين. إقامة الدين، الإقامة الدين الأمة بجموعها تجتمع على أداء الفرائض. إقامة الدين، إقامة الإسلام، الخروج لإقامة الدين، إقامة الإسلام. أمة بجموعها تجتمع على الفرائض. لأن الشيخ إياس رحمه الله يقول الأمة إذا لم تجتمع على الفرائض لم تحفظ الأمة من الإسلام أبدا. لأن إذا على المسلم يدرك الصلاة فليس بينه الكفر والحجاب، ما بقي الحجاب بينهم، ما بقي المانع بينه وبين أن يكفر. فالاعتداء بالسبب ترك الصلاة، وترك الصلاة بسبب لم نأتي بالناس إلى الصلاة ولم نتجول إليهم ولم نعبده بالصلاة. فيعرف الناس المقصود بها. ثم الإيمان يتلقى بالدعوة. أولا العمل وجود الإيمان الدعوة، والإيمان بالله ثم بالله العظيم ثم بالله العظيم. الإيمان لا يتكامل ولا يتلقى إلا بالدعوة. الناس يقولون هكذا يدعون أهل التكفير. هذا ليس الدعوة، وابتدعنا إلى الحقيقة. هذا الأمر مختلف بين العلماء أن الإيمان يزيد وينقص ويبقى على حاله. بين العلماء المبحث ولكن فيه أقوال، ولكن يقول الإمام البخاري رحمه الله الإيمان يزداد، الإيمان يزداد. واستدل الإمام البخاري رحمه الله استدل بعمل معاذ بن جبل رضي الله عنه، وكان يتجول على الناس ويقول اجلس بنا من ساعة. بعمله استدل الإمام البخاري رحمه الله أن الإيمان يزداد، الإيمان يزداد بهذا استدل وبقي الصحابة رضي الله عنهم وعمر رضي الله عنه هو يمشي بالأسواق ويأخذ أيدي الناس ويقول لهم اجلس بنا من ساعة. فإذا يقال الإيمان لا يتلقى بدعوة الله فلا يكون غلو، ولا يكون يعني خلاف حقيقة أو غير سعيدة، لأن الحدث على الخروج من المعلوم لا ينكر، والمعلوم لا ينكر من لم يعمل هذا العمل بنفسه لم يتكامل الإيمان. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتطيعون الرسول، يعني الإيمان بالله مرتبط بالمعلوم لا ينكر. والمعلوم لا ينكر هذه المسؤولية لا تؤدى إلى أهداف الأخلاق ولا بالوسائل، بل هذا بنفس أدعو الناس إلى الله، بنفس أعطى الناس المعروفات وأنهم عن المنكر. هذا المسؤولية لا تؤدى إلا باستخدام نفسها. الإيمان لا يتلقى ولا يتلقى إلا بالدعوة، لأن الدعوة عن المعروف لا قال بعض العلماء وأنا مثل العالم لا يكفي رحمة الله عليه وكتب في ترجمان السنة علماء الكبار، وكان أستاذ المحدثين كان يكتب ويقول الرجل يصلي التتبع ويسجد سجدات طويلة حتى تسد الرجل، ويصوم دائما حتى تتأثر شفتيه، ويقول وهذا العالم
كمالها. ويقول هذا ليست علامة الإيمان في الإسلام. هذا علامة الإسلام، هذا علامة الإسلام لأنه متدين، ولكن علامة الإيمان في الإسلام أن هذا العابد أن يأمر الناس بالمعروف، أن ينهى عن المنكر. هذا علامة إيمانه وهذا سبب كمال إيمانه. كل أحد هو يدعو المسلمين، هو بنفسه لو يأمر الناس بالمعروف فإن الناس والإيمان يعني الدعوة علامة وجود الإيمان، والدعوة سبب رفع الإيمان. فنحن نفكر فيها أننا مأمورين بهذا العمل فنستقيم عليه كما سمعنا أحوال البارحة. لا يتغير النظام والدية لن تتغير إلا أن ننزل عمليا في هذا المجال. ولذا يقول الشيخ إياس رحمه الله إذا لم يجعل جزء حياته من لم يجعل جزء حياته 14 سنويا للخروج في هذا الميدان وفي هذا السبيل لم يصب ولا الإيمان، لم يفهم تعمله، لم يفهم تعمل الإيمان يطلق على هذا أو لا يدري من أين هذا 14 سنويا لو لم يجعل جزء حياته. ولهذا نقول الإنسان هو يترك الوظائف ويترك التجارة، والذي قال هذا لما هذا من الأغنياء. إنا لله وإنا إليه. يقول الشيخ عبد الله رحمه الله يوم خروج الصحابة جميع الغزوات وجميع خروج السرايا ومدة خروجهم لو هذا يقسم على جميع الصحابة، فالنتيجة هو قال 6 شهور سنويا في نصيب كل معقول من الصحابة. وقال عمر رضي الله عنه أنه من 4 إلى 6 شهور لا يكون. بعد 14 سنويا يعني هذا لأنه مسألة الدعوة وليس على المسؤولية، فهذا يعني الذي يسمع هذا هو يتعجب أو لا يسمع هذا يتوحش فبعضهم ترك الأشغال وترك الأسفار وترك الوظائف، هذا لا أبدا، بل هو يعامل مع كل جد يعني يأخذ الإجازة ويتجوز، ولكن نغير المعاش ونغير ونمنع الناس من المشاغل ومن الضياع الذين عليكم ما تطيقون، عليكم ما تطيقون في الدعوة في العبادة في جميع الأمور كما يدعون الرسول يسألون عليكم ما تطيقون، عليكم ما تطيقون. نحن نبي إن شاء الله ونعزم لأنه إن شاء الله نغير إن شاء الله توجيه الله وإن شاء الله سعيدين سجل ما شاء الله. والعلماء السنة الثانية والسنة الثانية والسنة الثالثة والعلماء الذين أحسنوا ما شاء الله يقول